السلام عليكم. هنا كاينين في ال rayon ديال moins cher. هنايا تقريبا 500 غرام ديال الحمص دايرة 1 الاورو 35. وهنايا ال pois cassés verts، يعني الجلبانه الجافه، دايرة 0.75. هذا الثمن تاعها مازال ما طلعش، هو هذاك. وهنا اللوبيا البيضاء 500 غرام دايرة 1 اورو 39. واحد الامكانية ديال تشريو ال haricot بحال هكا، كتكون طيبه، كتزيدوا ليها غير التتبيله ولا la sauce، بحالها بحال الحمص، دايرين 1 اورو تقريبا. هنا ال champignon entier داير 1.35 تقريبا. بسماتي داير 1 اورو 90. طويل داير 0.86. غير كسكس ديال 53، ولكن اش نقول لكم، ما كنظنش حلال. و هذا ديال الناس المعكازين. وهذا ال ravioli à la viande داير 1.75. هنا عندنا ال sauce algérienne 1.95، يعني الثمن تاعها ما بوجاش. sauce piquante حتى هي 1.95. ال cornichon 1.29، اللي تيعجبو ال cornichon. وهنايا الزيتون بالانشوبه، les anchois، 0.90. الصراحة طلع عمرني ما شريتو، ما عرفت المذاق ديالو كيفاش غادي يكون. هذا الزيتون الكحل داير 0.90. الزيتون تيكون مرقد في الماء، يعني تيكون بالماء ديالو. غادي ننزلوا ان شاء الله الخضر ونشوفوا الخضر شحال داير الثمن ديالهم. الحقيقة شنقول لكم، الثمن غالي بزاف. في واحد رمشه عين غمضنا عينينا وسديناهم وحليناهم، لقينا الثمن طلع بزاف. ال rayon هذا سميتو rayon demande، كيكون فيه الحلال وكل شيء. هانتوما كتشوفوا هذه ديال ورقة ديال البسطيله، كاينه حتى هي هنايا. هذه ديال باش تصاوبوا، هذه مصاوبه déjà ديال البغرير pour 20 بغريره، préparation 3 ديال الدقائق، وكيطيبوا في دقيقة واحده، كنزيدو غير الماء، يعني كلشي المقادير كاينين. ولكن شوفوا الثمن ديال 5.07. وهذا ال préparation ديال البريوش ناس المعكازين 3.29. هذا الخبز ديال l'Algérie ديال 3.29. وهذا pain naan ديال 3.29. ثم نشوفوا الخبز ديال المطلوع، بالنسبة للناس اللي ما قادرينش يعجنوا ولا الدراري، هادو كاينين 4 ديال المطلوعات، 7 ديال الدقائق و8 ال préparation، والطياب 8 ديال الدقائق، كنزيدو غير الماء والزيت وصافي، وهي العجينة عندنا واجدة باش نطيبوها. هذا سميتو le pain pita grec داير تقريبا 3.84. وهذا حتى هو pain pita، داير بحال الشكل ديال البطبوط ديالنا، ولكن لا علاقه، ما كاينش محسن من البطبوط. 3 دراهم، 3 اورو 50. كيلو ديال la semoule، السميده الرقيقه، ولات دايرة 3.12. سي الكسكسو ديال داري داير 3.69 كيلو. كما كتشوفوا ها هو الثمن ديال الكسكسو ديال داري. الكسكسو ديال البلبوله ديال 4.83. ها هي سكسو البلبوله ديال داري. دابا ال supermarché كما كتشوفوا عامر، يعني غادي نشوف الخضر شحال. ولا الثمن ديالهم. ونشوف الا لقيت شي شوية ديال الحوت. كما كتعرفوا كنحماق على الحوت. المهم شنقول لكم، الله يرحمنا مع هاد حمله الغلاء اللي كاينه في العالم كامل. الحمد لله والشكر لله. هادشي مازال normalement خاصهم هذوك المزارعين ينقصوا من الاثمنه، لانه الدولة دارت يعني في العالم كامل الثمن ديال النفط راه نزل شويه، ولكن هما كيما طلعوا طلعه صاروخيه ما يقدروش ينزلوا الا في خلال شهور. كيقولوا بانه الحياة غادي تعاود الاثمنه ينقصوا شويه. هنا عندنا هذا الربطه ديال الخيزو ديال ال carotte دايرة 1.29. كما كتشوفوا غادي نمسها بيدي. اما البصله طرية دايرة 1.69، فيها 3 ديال البصيلات، هذه 1.69، داير 1.39. هنايا القوق وحده دايرة 2 اورو تقريبا، راه قوقه غير صغيرة ماشي كبيرة. شامبينيون كنظن 250 غرام دايرة 1 اورو. جوج خيارات 2.29. عندنا هاد l'avocat 3. 2.49. الكيلو داير 2.09 جاي من البرتغال. المطيشه هادي دايرة 3.99، 4 اورو الكيلو. هي الصفراء، كاينه هاد الصفراء وكاينه هاد الكحله هادي زوينة هادي ما شاء الله، وكاينه فيها هاد الحمراء. هادي صراحة الله مطيشه واعرة، ما فيها لا قلب ولا حتى شي حاجة، زوينة. هنايا l'avocat دايرة بياسه وحده بالوحدة 1.59، يعني ديهم ولا خليهم. ال avocats 3.49 ها هما. مطيشه ال cerise اللي كاينه في العنقود دايرة 10 اورو الكيلو. اللي تيقولوا راه المغرب فيه، راه فرنسا كتبيع، المغرب كيبيع لفرنسا المطيشه ب 1 اورو، راه ما كايناش عندنا المطيشه ب 1 اورو. شفتوا هذه شحال دايرة؟ 3.99 هذيك الكحله، ولكن زوين فيها واحد المذاق ما شاء الله. وهاد tomate cerise هذه اللي دايرة بحال هكا تيقول لها allongée، هذه دايرة 8 اورو الكيلو. نتوما شوفوا مطيشه 5 اورو. هنايا عندك جوج كتشريهم ب 1 اورو الوحدة، يعني كاين واحد شوية، ولكن الا شريتيها بوحدها كتخلص عليها 1.29 هذا الخيار هذا. وشوفوا شوفوا le chou ديال الكسكسو، هو الثمن ديالو 3.49. 500 غرام كما كتشوفوا دايرة 1.89، داير 3.99 يعني 4 اورو، 800 ريال لفت باش الا بغيتو تفوروا. انتما كتشوفوا ال poireau ها هو هنايا شحال داير؟ 3.49 الكيلو. تاع ال butternut دايرة 3.99 البياسه ماشي الكيلو، وحده دابا دايرة 800 ريال. 4 هانتوما كما كتشوفوا هذه هي رخيصة فيهم. اما المباقي راه كاينه واحد 15 اورو 15، كاينه اللي دايرة 3.49، كاينه دايرة 61 اورو 39 اورو 59، 1,48 € و 1 € 1,94 €. نتوما تشوفوا التفاح والبوعويد 3,49.